ورحمة الله وبركاته. يا جماعة اليوم رجعت لكم بفيديو طلبتوه كثير، هو تحدي الاندومي. لا يا جماعة بمزح، مش تحدي الاندومي. طبعا احنا بالملعب هنعمل تحدي مع الاولاد بحركات من الاجانب، جايبينها من فيديوهات الاجانب، ونتحدى الشباب يعملوها، وانا هشارك بالتحدي اذا ضل معي وقت. بس مبدئيا هصورهم من وين؟ هم. من وين؟ من فيديوهات الاجانب على يوتيوب. جبت مقاطع يعني كثير حلوة، نتحداهم واحنا اشطر منهم. يلا تعال. جماعة أول حركة رح نتحدى فيها صلاح، هفرجيه مقطع من اليوتيوب وخليه يعمل نفسها. إذا عمل نفسها شو نعطيه جايزة؟ شو نكافئه؟ نزقف له. اسمع، خذ لك مصاصة كل اثنين بنص. هاي يعملها يا جماعة. بدي بدي. واو حبيت. الله عليك. يلا. في كمان تحدي رح نعطيه لحماكش المدرب تبع المكان. هاي الفيديو، فرجيهم فرجيهم الحركة. هاي الحركة، هيعمل هاي الحركة. حماكش تعال اعمل لنا هاي الحركة. فخم فخم ضبطت. والله كيف؟ والله انه احنا احسن من الاجانب. شوف والله يا زلمة طلع عنا العرب، كل واحد من بركة الشيخ رضوان وبعرف يعمل حركات. وسع وسع وسع، خذ هذه الحركة. يسعد لي قلبك، روح. وانت وانت اقلب اقلب اقلب، روح ينعم عمري. على اللي بعده. بدي ادينا كلمة، ادينا كلمة للشباب اللي عندك. والله يا جماعة طلعوا شبابنا صلاة النبي عليهم. يا جماعة كمان معانا اليوم هاني، بدنا نروح نتحداه بحركة جديدة. تعال هاني، خد نتحداك بحركة تعمل لنا هاني. حلوة والله. نار نار يا اخوان، بس بدي يعيدها عشان تنبسطوا اكثر. لا مرة. واو والله والله ظابطة والله حلوة. Oh man bro، والله كيف كيف حركته؟ وي وي. تحياتي للعم، كل مرة بتقلب انت قلبها. هلقيت يا جماعة آخر تحدي معانا skate roll. هنروح لمارسيل نعطيه تحدي لل skate roll. مارسيل مش قاعد، ها؟ مارسيل كل شوية بتعب كل شوية برتاح. طلعوا كسرات وما أكبرهم. اخذتهم من حموك. يلا قوم تعال فرجي. طلع هذا الفيديو. طبعا انت شاطر وبتعرف تعمل. حلو حلو حلوة الحركة هي بالضبط معه كثير، بس هو بيحاول فيها كمان مرة. لا ممتاز، بس هي بتلف معك، لازم تمكنها أكثر. برافو على مارسيل لأنه عملها هاي حركة جديدة أصلا هو متعلم عليها، فأنا تحديته فيها لأنها أصعب واحدة. تمام. جهز إني أخذ. جماعة آخر حركة معنا لهذا اليوم مش تحدي، بس الشاب حابب يفيدنا فيها، فهاي صلاح معنا هيعمل حركة كثير حلوة، هو يعني متعلمها جديد وحابب يفرجيكم إياها، فشوفوها مع صلاح. برافو برافو. يلا نختم. كل احترامي لكم يا اخوان، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كل تحيات من حب حموكش، بتطلع عينه عينه عينه. وهاي مرح لما تعصب. كل التحيات للعام. شنقرة قرا قرا برا قرا قرا شنقرة قرا برا وي وي. سلامات يا جماعة الخير، اليوم عندنا الكابتن مرح. شو هاد؟ شو هاد؟ ما اقصرها يا جماعة، ما اقصرها. كثير بعيد العصاية ثقيلة. ايوه يلا مع السلامة. والله على التيك توك. ولك شو نسوي تيك توك؟ بصور زي ما جبت ايه؟ بصور بالعرض. طب انا اول شيء، انا اول شيء على اليوتيوب. انا قناة ولك قناة. بدي اخلص قبل ال vlog، تعال. يلا يا ردي بدري. إيه؟ طبعا يا جماعة هيك احنا بنكون خلصنا من هذا الفيديو تاع التحديات. مش كثير هو عملنا فيه تحديات، بس عشان الملعب كثير مشغول وما قدرنا نصور كثير منيح. استنوني بفيديوهات ثانية واكتبوا لي ايش بدكم نعلمكم حركات بال skate، وان شاء الله الفيديوهات الجاية تعجبكم اكثر. يلا bye bye.